بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. سبحان الله. MashaAllah. To the point. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. سبحان الله. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. سبحان الله. سبحان الله. بل أحياء عند ربهم يرزقون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم سبحان الله. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان الله. لا إله في جنس. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين बेशक बेशक माशाअल्लाह ला कुव्वत لا إله إلا الله لا والله أكبر ولله
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دساها وقد خيب من دسيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم.